سفيان، اولا هنيئا لكم التاهل، مستوى جيد، ادارة المباراة بذكاء كبير، شفنا اكبر عدد من اللاعبين اليوم في طقوس مختلفة تماما على ما اعتدنا في دولة قطر. كيفاش تعاملتوا مع هذه المباراة الصعبة امام زامبيا؟ بغيتينا نديروا ال buzz عاوتاني ها؟ اكيد. والله بغيتينا نديروا ال buzz عاوتاني. نعيد طرح السؤال. سفيان بوفال، félicitations. Vous terminez ce groupe en tant que leader. C'était pas évident de gérer un match très très difficile devant la Zambie aujourd'hui. Non, voilà, نقول نهضر بالدارجه. عرفنا من في افريقيا ما كاينش ماتش سهل مع الجو، les adversaires شوية صعيب، ولكن le plus important هي المهمه، هي la victoire aujourd'hui. تقاتلنا باش نبقاو 1-0 ونتكاليفياو ونكونوا الاول من هذا ال groupe. الماتش الماجي جنوب افريقيا، l'Afrique du Sud، غادي يكون match totalement différent على هادشي اللي شفنا اليوم. Ouais, parce que دابا غندخلوا في واحد compétition اللي جديده. دابا تربح tu continues، تخسر تدخل داركم. Donc la vérité que صراحة هي ما عندناش غرض مع شكون غنلعبوا، لحقاش لا بغيتي تربح هاد Coupe d'Afrique خاصك تربح ضد n'importe quelle équipe. Donc حنا موجودين دابا، on va se reposer، ان شاء الله غنوجدوا هذا الماتش وان شاء الله نفرحوا كلشي المغرب. La dernière question, سفيان، اليوم لعبتوا بلا وليد اللي كان غائب بسبب العقوبه، هاد la suspension aujourd'hui ما شفناش وليد ركراكي. بغيت نسولك sur le plan physique، كيفاش كانت la gestion ديال la deuxième mi-temps؟ كانوا des difficultés par rapport la première mi-temps اللي كنتوا en forme اليوم؟ كي بحال قلت لك، الجو والله العظيم لا الجو واعر بزاف، الصهد mais surtout l'humidité. حنا الدراري on n'a pas l'habitude نلعبوا في هاد les conditions, donc c'est pour ça la première mi-temps كانت différente من la deuxième mi-temps. ولكن كي بحال كنقولوا ديما، une grande équipe هي l'équipe اللي كتغاردي ال résultat ديالها و à la fin المهم هي le résultat. تبارك الله عليك سفيان بوفال، كان معنا سفيان بوفال.